خوتي خواتاتي، السلام عليكم. كنحييكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. خوتي المغاربة، اخيرا الرئيس الجزائري تبون استقبلوا بوتين. شحال حنا كنتسناو، دابا يومين هو جالس كيستنى. اخيرا استقبلوا استقبال زويوان، وجلسوا هكا، وكاين الكاميرات وكاين الناس كيصوروا، كاين الناس كيصفقوا، ديك التصفيقات كاينين. والناس قال لك راه اقتصاد، راه كاين ملفات اقتصادية كبيرة، كاين اتفاقيات استراتيجية عظيمة. اخيرا شفناه رئيس كيتكلم، قال علاش مشى لتما. دابا الناس كيقولوا، دابا الاعلام الجزائري كيقول كاين كلام، ولكن الحقيقة حاجة اخرى، وهي كاينه في الخطاب ديال الرئيس تبون. الرئيس تبون عطاولو واحد الورقة نقراها كما هي، ما قدر لا يخبع لا يكذب، لحقاش كيكذب، هو كيكذب، ولكن كيكذب بعض المرات، ماشي دائما كيكذب، ولكن باش كيدير هكا. عين نسمعكم شوية من الخطاب رئيس عبد المجيد تبون، رئيس العادم. علاقات لم تتغير، ما يفوت 60 سنة من علاقات، والجزائر وفيه اكبر وفاء. اولا صيانة او صون استقلالنا ياتي بمساعدة قوية من روسيا الفيدرالية الصديقة، الدفاع عن حريتنا في ظروف إقليمية صعبة. نطلب المساعدة من أصدقائنا الروس لتثبيت هذا الاتفاق مع المسيرين الحاليين، لأن احنا نشوف أن المشكل المالي لا يحل إلا بهذا الاتفاق. المشكل المالي لا يحل بالقوة، لأن مشكل المالي حتى نتوما اللي خليتونا دولة، اتفقتوا معانا، نتوما وقفتوا معانا، نتوما نصرتونا، نتوما عطيتونا، نتوما درت. حنا عارفين شنو دارت روسيا، شنو دار الاتحاد السوفيتي، ماشي روسيا، حنا عارفين داكشي اللي داز، حنا حافظينه. ما تبقاش تعاودوا هنا تبقى تقنع بوتين راه كان واحد الحاجة بيناتنا، راه كان. حنا عارفين شنو كاين، عارفين شنو كاين دابا، شنو كان قبل، شنو ناويين، داكشي كلشي عارفين. حنا غير ناس عاديين، ماشي وزارة، ماشي حكومة، ماشي حتى شي حاجة، ناس غير عاديين. الرئيس الجزائري مسكين العينين ديالو تحلو، شفتو كيفاش كيتكلم، اللي شاف الفيديو ديالو تخيل اكل العين ديالو كيقدر كيدير، ما بقاش كيدير هكا. شربوا القهوة كحلة، شرب القهوة كحلة مزيان باش يصحصح، باش يفيق، باش يركز يقرا. راه هو واخا هكاك ما قراش مزيان، غير كيخربق في القراية ديال الورقة، ديك الورقة اللي عطاولو فيها داك الشيء اللي غيقول، غير كيخربق. ما واخا شرب القهوة شوية الكلام كيدخل وخرج، بقى غير يمشي للرجلين ديال بوتين، قول له العار، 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 ساعدنا، راه كاين مصائب عندنا في الحدود مع المغرب ومع مالي ومع ليبيا ومع فرنسا، ما بغاتش تعاوننا، فرنسا زاد يديها، فرنسا زاد يديها، قالت لهم ما عندي ما ندير دابا هاد الوقت، ما عندي ما ندير، جلسوا في بلاصتكم وسكتوا. ولكن هما لا، هما كيخافوا، شافوا هادشي بدا كيخرج على السيطرة، النهاية قربت. شنو غيديروا؟ يديروا يوهز هز الطائرة ومشى عاوتاني تك تك تك، مشى عند بوتين. واخا بوتين راه غارق في المشاكل، خصو اللي يساعدو هو، راه هو هما بحال بجوج بهم عندهم. دابا كيبينوا بحال شي حاجة، راه بوتين بحال تبون، بجوج بهم في مركب واحد، ما يمكنش هذا يساعد هذا، هو محتاج اللي يساعدو. نتوما عارفين والو شنو كاين. قال لك اتفاقيات وملفات، واش كان عندكم شي ملف من غير الصحراء المغربية؟ حنا شفناكم غير الملف في الصحراء المغربية اللي كتهزوا، نتوما اللي كتقولوا، ماشي حنا كنزيدوا عليكم ولا كنكذبوا ولا، نتوما كتعترفوا. دابا هاد الوزير الخارجية اللي جديد مع سميتو مشات لي سميتو، هذاك ملي تكلم قال هكاك، قال لك حنا الملف الاول والوحيد اللي عندنا هو الملف ديال بوليزاريو. ايوا نتوما كتعترفوا واش من الملف ديال الاقتصاد، واش كتفلعوا الشعب الجزائري، كطمعوا مسكين هما على نيتهم، كيستناو تجيبوا لهم شي حاجة ولا شي اتفاقية، وتجيبوا السميد وتجيبوا الماكلة وتجيبوا هكا. قال لك غيكون اتفاقيات، يعني الفلاحة وكاين صناعة الادوية والصيدله وداك الشيء هكا. راه واش كتفلعوا على الشعب الجزائري؟ ماشي حشومه عليكم؟ بنادم كيستنى شي حاجة تغيير، كيستنى شي حاجة، وانتم كتتفلوا عليهم، انتم كتفقوا على داكشي ديال السلاح ديال الحرب. والله ما كتحسبوا. النهاية قربات، النهاية قربات. بغيت نغنيها، خصني غير الموسيقى، واخا ما كنعرفش نغني. دابا شنو غيدار؟ غنشوفوا شنو غيدار. جيتو لإيطاليا داو داكشي اللي بغاو، جيتو نتوما صفر. مشيتو للبرتغال، مشيتو بزاف الدول، مشيتو لتركيا، مشيتو لروسيا. شحال هادي مشيتو لروسيا، مشيتو لروسيا كاين والو. دابا عاد مشيتو. دابا نتوما كتفرضوا راسكم على الدول. دابا هاد مسكين هاد التبون ما كيحشمش، غير هو ما كيحشمش، نتوما كتستغلوه كتصيفطوه كيهز على كتافو مسكين، كيهز على مسكين. بقى فيا، بقى كيخرج العينين كيدق. وفي التالي غيجي ما كاين لا مشاريع، ما كاين لا اقتصاد، لا اتفاقيات، لا تطور، حتى شي حاجة. نتوما شفتوا النهاية ديالكم قربات. الشعب الجزائري بدا كيوقف على رجليه، كل جهة كتخدم. شفتوا الخطر جاي، شنو غديروا ديروا؟ مادام الدول الاخرين اللي قرابين اللي كانوا كيساعدوا كلشي كيساعد، كلشي قال لكم حنا ما عندناش هاد، صافي حيدنا يدنا من هاد الشيء، ما عندناش العلاقة مع داكشي اللي كيوقع في الصحراء المغربية، ما عندناش العلاقة مع بوليزاريو، داكشي ديال الامم المتحدة، كلشي اتفق على هاد الكلمة. شنو غديروا ديروا؟ عاود هزوها عاود الطائرة. قال لك مشى الرئيس مع الطائرات حربيه، طائرات حربيه مع الرئيس، خارج من بلادو داخل بلادو، كتخرجوا من البلاد بالطائرات حربيه. شنو هادشي؟ واش نتوما في الحرب؟ واش نتوما في الحرب العالمية؟ ما كاينش شي رئيس ديال الدولة كيخرج من بلادو بالطائرات حربيه، غير الا كان عنده الخطر لداخل، كاين تهديد لداخل. كتفلاو على الشعب الجزائري ما كيفهمش في هادشي. اللي كيفهم راه كيفهم، كيتبع الناس اللي كيفهموا كيقولوا شنو كاين، واللي ما كيفهمش راه ما كيفهم، كيبقى يقول لك حنا الطائرات. ملي شافوا الناس تكلموا على داكشي ديال الطائرات اكتشفوهم الناس تكلموا عليهم داك الطائرات. فاش مشى لايطاليا، فاش مشى للبرتغال، فين ما مشى كتحركوا الطائرة كتخرجوا من الجزائر. الرئيس تبون كيخرج بالطائرة، كيخرج بحال الناس، ما كيمشيش في الشوارع، ما كيمشيش الاسواق. انا نشوف الدولة الديمقراطية الرئيس ديالهم كيعيش مع الشعب. حنا كتقولوا عليا حنا ماشي الديمقراطية، حنا ما عندناش حقوق الانسان، حنا الملك ديالنا كيخرج كيمشي في الشوارع بحالو بحال المواطن، كنتلاقاو معاه في الطريق، في الاسواق، كيمشي للدول. حنا الدول كيدير هكا، كيمشي لسفر، كيمشي للدول، كيعيش عادي، كيمشي في الشوارع، كيمشي للحوانت، كيمشي للاسواق، كيمشي للمطاعم. حنا في البلاد ديالنا عاود هكا كيمشي في البحر، كيمشي. انا في المدينة صغيرة كيجي عندنا دائما، انا في المدينة صغيرة ماشي مدينة كبيرة، دائما كيجي هنا. كان كيجي كيصلي مع الفجر مع الناس في المسجد، كيجي كيف العشية كيجي يدور، هكا في الدروبه، كيدوز كيشوفوا الناس. بعض المرات كيوقف في وسط الشارع، كيوقف كيسلم على الناس، كيسلموا عليه. حنا الناس ما عندناش داكشي ديال الكاميرات يبقاو يصوروا، ما عندهمش داكشي. وشحال هادي ماشي دابا، اللي مرض ما بقاش كي شوية بعض المرات وصافي. هادشي اللي كاين. هذا هو رئيس الدولة اللي كيكون رئيس الدولة الشعب متفق عليه، هذا هو. ماشي الانسان اللي كيخرج. سكوتي كيمشي بالتخبعيه، يمشي في الطائره، داك الطائرة كتمشي مع الطائرة الحربية باش تخرجوا، باش يمشي لواحد الدولة اخرى، يمشي يرغب كل مرة العرا العر لا راه عطيونا شي حاجه، راه عندنا الخطر، راه جيت مالي، ماشي غير مالي، راه بزاف الاخطار. شتي الخطر عندكم لداخل ماشي من برا. من برا انتم اللي خطر على الناس، الناس اللي دايرين بكم انتم اللي خطر عليهم، حيت انتم الدولة عصابات، الدولة ديال العصابات، الدولة ديال الاجرامية، الدولة ديال الارهاب. انتم خطر على الشعب الجزائري، خطر على الدولة اللي دايرين بكم. انتم كتشكلوا خطر، مادام انتم كتشكلوا خطر غيكون عندكم الخطر من الداخل ماشي من برا. حق الشعب هو اللي ما يقدرش يستحمل هادشي، من الناس الاخرين حامين راسهم، كيحميو راسهم منكم. هادشي اللي بغيت نقول. السلام عليكم.